بسم الله، السلام عليكم، صباح الخير عليكم حبابنا les clients تاعنا، مرحبا بكم في بوتيك حمزه. رانا جبنا لكم اليوم سلعه affaire، كاينه كابا affaire، كابا لوكزي، السومه تاعها غير ب 75000. يطلع لنا ال live مليح نبداو نعتوها لكم. هيا اللي راهم يتفرجوا فينا، اللي طلعوا معنا، صباح الخير عليكم. طاقيو العرايس، طاقيو صحاباتكم، طاقيو لنا الامهات، الجدات، الخالات، العمات، مرحبا بالجميع. راه كاينه السلعة اليوم، ربي يبارك، الله يبارك. شوفوا عنوان المحل، وكنا نعطيكم عنوان المحل وراه كاين بزاف اللي راهم يسقسيو فينا. خوتنا خواتاتنا، رانا في ولاية سطيف، حي الميلسيس، هذاك ال virage اللي دخل لل route سيلاك والساعة انت تجي طالعه طول تلقينا en face النوفاليكس تاع لمان، en face la pharmacie، قد قد تجيكم بوتيك حمزة من برا. مرحبا بكم. كاين السلعة affaire اليوم، سلعه وسومه اليوم، l'affaire l'affaire l'affaire. عندنا منا l'arrêt تاع ال quatre وال trois، هاي تجيكم بوتيك حمزة من برا هكذا، احذية وحقائب نسائيه، كاينه بضاعة الله يبارك. هاو كارطي كيفاش يجي. المهم مرحبا بكم، مرحبا بكم، مرحبا بكم، شرفونا بالزيارة تاعكم. هيا طلعوا معنا اللي راهم يتفرجوا فينا ولحقوا بينا، يطلعوا معنا ويبارطاجيو لنا ال live ويطاقيو صحاباتهم، طاقيو لنا العرايس. كاينه كابا روعه الله يبارك، رايحة تراطي اللي ما تديش اليوم الكابا هذه. جبنا لكم كابا روعه ب les couleurs تاعها كاملة. هيا صباح الخير، بداو يطلعوا، صباح النور. هاي هيا كبس كبس معنا، تلبس تتقلش، سلعه وسومه الله يبارك. اليوم سلعه وسومه، اجواء الله يبارك مغيمه الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا. راي اجواء ما شاء الله، البرد البرد يقطع. المهم يطلع ال live مليح نبداو نعتوه لكم. خواتاتنا راكم في 15، زيدوا طلعوا لنا ال live، نحتاجوا 40 50 واحد على المباشر. واش قالت لي هذه؟ قالت لي افتح بالجمعة مرسلات. سمحي لنا برختي العزيزة، سمحوا لنا خواتاتنا خاوتنا، سمحوا لنا ما نقدروش نحلوا بالجمعة، الله غالب رانا نتعبوا نتعبوا نتعبوا، لازم نريحوا بالجمعة الله غالب، والوقت ضيق وكم على بالكم ما نقدروش نحلوا غير في الجمعة تاع العياد. مثلا بقى العيد يومين وطاحت الجمعة هذيك نحلوا فيها، لا à part الجمعات الاخرين ما نقدروش نحلوا. والله ويقولوا لي راح تبيع بمليار، شتو يقولوا لي راح تبيع بمليار، ما نقدرش نحل بالجمعة الله غالب. programme c'est programme ما نقدروش نبدلوه. مدام واش خاصك؟ واش من claquettes؟ تاع البارح اللي كيش نعطي شوف تاع البارح العشرة، روح بدل لها هذه. واش ما عجبتكش؟ ماشي انا ولا غير اختي، ما جاتش قدها، جاتها شوية. روح بدل لها بدلها. اليوم قدرت نعلق، نجي نعلق يقولوا لي حدث خطا. هاي الله يبارك، هاي bien، هاي صلحت لك اليوم. انا من البرج ما نقدرش نجي، مرحبا بك اختي العزيزة، الله غالب توصيل ثاني ما عندناش، كون بعثنا لك للبرج. تحياتنا الناس البرج، ناس 34 الله يبارك يا الناس، عندنا les clients تاعنا يجيو من ثم، تحياتنا ليهم، dédicace ناس 34. Bien sûr كي قرب العيد نفتح، bien sûr الجمعة هذيك تاع العياد نفتحوا فيها احنا، تاع الايامات الباقي ما نقدرش نحلوا فيهم. هاي كبس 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 معنا تلبس، كبس كبس معنا تلبس. L'affaire اليوم، اليوم l'affaire خواتاتنا، راح تراطي اليوم اللي ما تديش الكابا، اليوم اللي ما تديش الكابا راح تراطي غير ب 75. شوفوا المهم كاينه claquettes تاع الرجال هذه راهي دخلت، عندنا في ال cadet وعندنا في l'homme، l'homme تما تاع الرجال تلبس من 40 ل 44، عندها خوها بنها راجلها رجلو كبيرة، دزو توانا راه كاينه ال pointure لاكوست ماركة الله يبارك. هاي كيفاش تجي، هاي كيفاش تجي، هذه cadet تاعها تلبس من 36 ل 40. عندنا تاع رجال كبار تلبس من 40 ل 44، الكبيرة ب 80 واللي قل منها ب 70 هكذا، كبيرة ب 80 اللي قل منها ب 70. متفاهمين؟ هذه claquettes لاكوست روعه الله يبارك، ها قوة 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 قوة، orthopédique طرية، الفراش تاعها طري. المهم لاكوست اللي عندها راجلها بنها خوها يحب يتقلش، راه كاينه claquettes تاع رجال اليوم، كاينه في ال noir برك، جبنا لكم غير في ال noir، على بالي مضروبين على ال noir، راه كاينه ال noir. هذه تاع 50 راهي دخلتها، هذه تاع نساء 50000، هذه من 36 ل 40 راه كاينه ال noir، راهي كاينه ثاني جبنا منها quantité. مرحبا بكم، راهي كاينه. ام تيموم صباح الخير اختي العزيزة. هاي. هذه غير ب 50 راهي كاينه les pointures كامل les couleurs كاينين. même هذه راه كاينين les pointures تاع 50,000 ثانيه. هذو كل طريين خواتاتنا، الموديلات كل طريين orthopédique وكلش، فهمتوا؟ عندنا الاخرى تاع 50,000 راهي متوفرة ب les couleurs، كاين les pointures وكاين les couleurs. شوف هذه 50,000 orthopédique طرية لباسه الله يبارك، اللي عندها المشطه راح تجيها. المهم راهي غير ب 50,000. هيا صباح الخير عليكم اللي لحقوا بينا، نهاركم زين ان شاء الله. اللي لحقوا بينا يبارطاجيو لنا في les groupes اللي عندهم، هيا بارطاجيو لنا ال live. عايش اختي ربي يسهل. ب 50,000 راهي كاينه les couleurs و les pointures من 36 لل 41. هاي لباسه الله يبارك. même ثاني كحلة تاعها والباج والزرق هذيك راهم يلبسوا دراري كيما نقولوا حنا رجال ونساء، يلبسوا رجال ونساء. هذه tote bag راهي دخلت، هذه ال couleur ال beige وال noir راهي عندنا تاع 140 في ال qualité المليحه، عندها السبته طويلة تتعلق بها ثاني كلش tissu contre الماء. المهم راهي tote bag علامة الله يبارك، راهي متوفرة البيج تاعها راهي دخلت وال noir راهي كاين. تاع الاولاد هذو تاع 50 راهم كاينين بال quantité، هذو تاع 50 في sac à dos صغير يتعلق في الظهر راهو يدير 50,000. شوفوا les motifs اللي فيه، هذا غير ب 50,000، غير ب 50,000. هام les motifs اللي فيها Hello Kitty. المهم فيها بزاف les motifs، فيها بزاف les motifs. حابة تقلشي بنتك مرحبا بك، غير ب 50,000. وعندنا تاع 30,000 راهم فيهم les couleurs، هذو تاع 30، هذه يتعلق كيما ال sac 30,000، فيها les motifs وفيها les couleurs، فيها les motifs و les couleurs. راهم عندنا خواتاتنا quantité، هاي كاينه ماناش طارحينها برك، هاي كاينه الله يبارك quantité ما تخلصش بربي ان شاء الله. كامل تعيدوا يا العيادة وراكم، يا العيادة وراكم، هاي سلعه للعياده الله يبارك، السلعة للعياده بسم الله ما شاء الله. بارطاجي لي ال live. هذه تاع الرجال راهي كاينه pochette دير 120 في الكود، حاجة مليحة وكلش. اللي عندها خوها راجلها بنها حاب يقلش تبعثوا تونا راهي ب 120,000. كاينه اللي تجي نايك وكاينه اللي تجي ايدن بارك، كاينه اللي تجي نايك وكاينه اللي تجي ايدن بارك. كاين هذو منا Crocs تاع الاولاد الصغار هكذا، كاين هذه Crocs 50,000، هذه روعه الله يبارك، قوة علامة راهي متوفرة غير ب 50,000 طرية وكلش les affaires بلا ما نحكيو، راكم على بالكم، راكم ولفتونا، راكم على بالكم بالبضاعه. نبداو لكم واش كاين اليوم. شوفوا جبنا لكم سبادري New Balance تاع ولاد صغار، هذا New Balance تاع ولاد صغار. شوفوا كيفاش يجي ال cuir تاعو، يجي doublé، يجي عنده cuir ابيض وعنده cuir gris، تسمى تحبي تركبيهم في زوج كيما راهم راكبين، تحبي تركبي ال gris وحده تحبي تركبي ال blanc وحده. المهم هذا importation، بضاعة importation، تسمى واش راح تلقاي ال fraîche orthopédique، la semelle تاعو طرية بهيون الله يبارك فيني يا شعره، importation بلا ما نهضروا، ماهوش local خواتاتنا تاع 100 ماهوش تاع 190 و200 هذاك تاع local اليابس. المهم شوف واحدة ذاك النهار قالت لي لا تقول local مش مليح. شوفي اختي العزيزة، حنا رانا في ال domaine، حنا نعرفوا وانت كيما نقولوا نعرفوا خير منك، رانا في ال domaine، خدمنا local، خدمنا l'importation، خدمنا الترك، خدمناهم اكل. l'importation surtout la Chine راهو meilleur سبادري روعه الله يبارك، تسمى local تاعنا كون جاي يخدم حاجة مليحة. حنا ماذا بينا ندعموا بلادنا، ماذا بينا نسلعوا local على بلادنا، وكيما نقولوا تكون سومتو انتي local و l'importation différence تاع 20,000، تلقاي local قولوا لي عندي حق ولا ما عنديش، تلقاي local و l'importation بيناتهم 20,000. يا اختي نجيب l'importation خير طري، ال fraîche تاع orthopédique، la finition الشعرة، ويحكم لك يجيب لك وقت الطفل تاعك ما يعياش انت ما تعيايش. المهم خير من local يابس حجره، يديروه يابس حجره، surtout تاع المديه هذاك يجي يابس حجره، تقول راكي لابسه تراكتور في رجلك. يا خويا نخدم importation، حاجة نظيفة خفيف ظريف، les couleurs تاعو مليح، ال fraîche تاعو مليح، زايد 20,000 ولا 40,000 ماهيش حاجة، فهمت؟ هو هاي السومه تاعو طاحت الله يبارك 240 برك، ها 240. لا تروحي تشري local ب 200,000 ويعذبوا في رجلو وثم يتحل. المهم فيه couleur الله يبارك، هذه beige بال marron، فيه هذه ال gris بال bleu nuit على حساب القشه. كاين هذه تلبس بنات وذراري، وعندك ال gris يلبس بنات وذراري ثاني هكذا، بنات وذراري. les pointures من 30 ل 35، السومه تاعو 240 لوزي الله يبارك. عندنا tote bag هذه راهي دخلت ال 3D، ها هاي دخلت هذه خلاص لنا وعندها بزاف ما دخلتش، اليوم راهي وجدت، راهي غير ب 120، ها. راهي غير ب 120. عندها les boutons في الجنب تزيد وتنقص، تسمى كي تحلي les boutons هذو واش راح تلقاي؟ راح تزيد في الحجم، راح تزيد في الحجم، تولي تهز لك volume. فهمتوا؟ هذه في ال 3D 120، وعندنا في ال simple هذه 100,000. هذه في ال simple ثاني contre الماء، هذه contre الماء ما تدخلش 100، ما تدخلش الماء، راهي ب 100,000 هكذا. السومه تاعها ارض ارض، السومه ارض ارض. خلي الزوالي يتقلش، خلي الزوالي يعيش. المهم 100,000 3D ب 120,000. هذا اللي طلقناه لكم امبارح في la page راهو دخل له. هذا ال huit، هذا ال huit هذا يلبس من 36 ل 40، تسمى فيه couleur ال blanc زوج وهذا ال noir، ثلاث كوليرات، couleur زوج ثلاثة، 220، سلعة importation خواتاتنا. هاي ال foncé، هاي ال beige foncé، شوفوا ال beige foncé الله يبارك، الفراش تاعو orthopédique 100%. المهم هذا لوزي الله يبارك راه متوفر 220. المهم سلعة وسومة الله يبارك. الكابا اللي قلت لكم عليها خواتاتنا، ها 75,000، 75,000. تسمى راح تلقاي كابا deux pièces، كابا ومعاها بنتها الصغيرة كيما راكي تشوفي. هاي كابا ومعاها بنتها الصغيرة، 75,000، 75,000. ايه 75,000 باطل بليش بكمشة تاع صرف، باطل بليش بزغبة تاع صرف، 75,000. فيها la couleur rose، فيها ال noir، هاي ال noir تاعها، هاي ال noir تاعها، هاي ال noir تاعها. كاين البيج، شوفوا البيج علامة الله يبارك. العرايس هذه تاع عرايس couleur، هذه قوة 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 قوة. هيا طاقيو صحاباتكم، بارطاجيو لنا ال live. هذه طاقي، هذه تقول لهذه، هذه تخبر هذه، راهو solde مريض، solde مهبول، solde. شوفوا الكري والمارون والبيج والنوار والروز، قوة قوة و solide solide. شوفوا مخيطه complet هكذا solide، تجي matelassée، الحجم تاعها يهز لك les affaires. شبوبي كابا شبوبي لوزي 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 لوزي، ارحي اللوز ارحي اللوز. وكاينه هذه تجي هرمس، هذه تجي هرمس ثاني مع بنتها الصغيرة pochette. 75 ثاني كيف كيف 75. راهي السومه تاعها باطل بلاش، زغبه تاع صرف تقضي هكذا خواتاتنا. New Balance تاع الولاد ثاني هذا راه متوفر ب 200,000، 530 orthopédique وكلش 200,000. فيه la couleur beige وفيه la couleur هكذا ال blanc بال noir. المهم كوليراتو روعه. هذا تاع الكبار راه متوفر ثاني كيما اللي كنت نعطيكم تاع الولاد، وهذا تاع كبار، هذا تاع كبار ثاني importation حاجة مليحة. كاينه البيج، كاينه اللي تجي هكذا بال rose، كاينه اللي تجي بال bleu، كاينه اللي تجي هكذا في ال gris هكذا خواتاتنا. même 530 تاع الاولاد راه تاع الكبار راه معدله من 36 ل 40، او ثاني 200 نفس السومه تاعو 200 ثاني. affaire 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 affaire. هذا تاع 140 simple شبوبي راهو متوفر ب 140,000، راهو كاين ب 140,000. نعاود نعطيكم الكابا قبل ما نكوبيو ال live. ها 75 ومع ال pochette تاعها الصغيرة، ها وراه 75. les couleurs راهم متوفرين، quantité راهي ما تخلاش الله يبارك. شوف هذا 100,000 راهم دخلوا فيه كوليرات قوة. هذا عنده هكذا يتحل منا هكذا شبوبي sac لوزي يتعلق حتى في الكتف، السبته تاعو ديروها له طويلة، وعنده واحد السبته اخرى واحدة اخرى هكذا تتعلق بها. المهم بارطاجي لي ال live نجيب لك السلعة والسومه و l'affaire هكذا. تبارطاجي لي ال live نجيب لك السلعة و l'affaire. تسنيم ماريا مبروك عليك الهدية، راكي ربحتي معانا البارح، راكي اكثر عنصر يتفاعل في الصفحة الله يبارك هذو الايامات، راكي انت هي الاولى اللي ديتي les points بزاف هكذا، parce que عدنا نشوفوا ب les points، رانا ماناش نشاليو برك، عدنا نشوفوا ب les points اللي تتفاعل بزاف. راهم يخرجوا لي في la page عندي واحد المهم كاين واحد تشوفي بها النقاط شكون اللي راهو يتفاعل بزاف في les super fans. حنايا رانا لقينا هذه تسنيم ماريا، هذه هي اللي راه اكثر عنصر يتفاعل في الصفحة. مبروك عليك، عندك هديه تاع 50,000 راه واحد يديها، soit pochette soit تدي claquettes ما يهمنيش فيك. المهم مرحبا بك، تحبي حتى تديها سوارد ما يهمنيش فيك. المهم حنا عندنا صدق والمصداقيه. هذا ال sac 95,000 راهو كاين، وهذا 95,000 راهو كاين، 95,000 راهو كاين. المهم هذه تاع 50,000 راهي كاينه des couleurs بزاف، les motifs بزاف. هذه 50,000، كي دوريها راح تلقاي فيها جيب في l'arrière. المهم حتى الله يبارك les couleurs تاعها ال blanc فيها بزاف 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 les couleurs، بزاف les motifs. كاينه حتى تاع Louis Vuitton هكذا تجي الجيب السبته طويلة تزيد وتنقص وكلش. المهم هيا تاع 60,000 ثاني راهي كاينه les couleurs بزاف، هام les couleurs اللي فيها. المهم حتى شبوبي روعه الله يبارك. مرحبا بكم في بوتيك حمزة ديما مع السلعة والسومه، بضاعة لوزي الله يبارك. مرحبا بكم، تهلاو في رواحكم وكثر خيركم على ال partage واللي بارطاجات بزاف، نتهلاو فيها بربي ان شاء الله نتهلاو فيها. المهم هذا 95,000 راهو كاين 95 برك. هذا عنده السبته طويلة وعنده الجيب من برا la marque Prada. المهم حتى الله يبارك سلعه وسومه. شوفوا رانا في ال mille six، نبدا لكم اللي لحقوا بينا دوكا رانا في ال mille six. كي تجي طالعه en face نوفاليكس تلقينا تاع المواعن هكذا اختيه، تلقينا en face ال quartier هذا تاع المواعن، en face المحلات ابو هند. المهم راه كلش واضح كلش ظاهر. مرحبا بكم، السلام عليكم.